السلام عليكم الطلبة والطالبات. بالنسبة لهذا الفيديو ان شاء الله غنهضروا على ايزوميغي دون لي كومبلكس، يعني غنهضروا على لي تيب ديال ليزوميغي. ايزوميغي دو هيدراتاسيون ايونيزاسيون، يعني غنحاولوا اننا نفسروا كل ايزوميغي باش نفهموا ونشوفوا كيفاش كيتحط في ليكزام ديالنا. اول حاجه غنهضروا عليها شنو هي بعدا ايزوميغي. pour des complexes de même formule brute on distingue بليزيور ايزوميري. يعني الا كان عندنا دي كومبلكس عندهم نفس لا فورمول بغيت، يعني يمكن يكون عندنا هادوك لي كومبلكس، يعني غيكون عندهم بليزيور بزاف ديال لي زوميري. سيتادير يعني دي كومبلكس كي اون دي فورمول ديفلوبي ديفيرون، يعني غتكون عندهم لا فورمول ديفلوبي ديفيرون، يعني غيعطيونا on distingue différents types isomériques dans les complexes، يعني غيعطيونا الانواع مختلفه ديال ليزوميري. بحال دابا غنعطيو واحد المثال باش نشوفوا باش نفهموا ان شاء الله. بالنسبه لهذا المثال دابا عندنا ثلاثه ديال الكلورو وعندنا H2O، يعني يمكن نكتبوه بواحد الطريقه اخرى، يمكن نكتبوه بطريقه اخرى، يعني نديرو كروم Cl H2O ونخرج هاد جوج من ثلاثة، نخرج هاد الجوج يعني نفس الفورميل بغيت، يعني عندنا ثلاثة ديال الكلور، خص يكونوا ثلاثة ديال الكلور غير كيتبدلوا البلايص ديالهم، يعني في ليكستيريور في الانتيريور ديال السفير، ولا كيكونوا في ليكستيريور، يعني كنلعبوا بهم، يعني كنلعبوا بالضبط على لا جيومتري ديالهم في ليسباس، كي دايرين في ليسباس يعني كيتبدلوا في ليسباس. اول ايزوميري غنهضر عليه هو ليزوميري دي يونيزاسيون. قلنا ليزوميري دي يونيزاسيون باش يكون عندنا ايزوميري دي يونيزاسيون داك الكومبلكس اللي عندنا، يعني خص يكون échantillon entre la sphère de coordination بحال la sphère de coordination de l'atome central و les ions في l'extérieur ديال لا سفير. شنو هي بعدا l'extérieur de la sphère و l'intérieur de la sphère؟ بالنسبه لهنا دابا غنهضروا في الانتيريور د لا سفير، وهادوك اللي كيكونوا على برا يعني الاكستيريور د لا سفير. غنعطيو دابا هاد المثال. قلنا بالنسبه لهاد لي زومير دي يونيزاسيون، يعني لي شونج ديال ليون اونتر لا سفير دو كورديناسيون د لاتوم سنترال اي ليون في ليكستيريور، يعني لي شونج ديال ليون في الانتيريور د لا سفير و ليكستيريور. يعني دابا هنا هادي دابا عندها ليزوميري ليونيزاسيون، يعني يمكن تكتب بواحد الطريقه اخرى هي هادي، يعني ممكن نكتبوها ندخلو هذا في اللي كاين في ليكستيريور ندخلوه لداخل ديال لا سفير ونخرجو اللي في الانتيريور ديال لا سفير، يعني خصو ما يتبدل والو، يعني غير الا ندخلو هذاك اللي كاين في الاكستيريور ندخلوه للانتيريور، واللي كاين في الانتيريور د لا سفير نخرجوه. ولكن حاجه اللي هي اساسيه خصنا نتاكدوا منها هي دوغري دوكسيداسيون، يعني خصنا نحدوا دوغري دوكسيداسيون ديال الميتال ديالك، يعني واخا بدلنا يعني هذاك دخلناه وهذاك خرجناه، يعني خص يكون ميم دوغري دوكسيداسيون. بالنسبه دابا لهنا عندنا اكس بالنسبه لهاد الكوبالت، يعني سيلفاتو عندنا موان دو، هادي راه نوتر، موان زان بالنسبه للبرومو كيساوي لنا زيرو، يعني 3 اكس كتساوي لنا 3. بالنسبه لهذه الاخرى يعني نفس الحاجه، يعني دوغري دوكسيداسيون كتساوي 3. يعني انطلاقا من السميه ديال لي زوميري غنعرفوا واش كاين عندنا لي شونج ديال ليون، يعني ايزوميري ايونيزاسيون، يعني الشونج ديال ليون بين ليكستيريور د لا سفير الى لانتيريور. نمشيو دابا ان نوتر ايزوميري هو ايزوميري دو ليزون. بالنسبه ليزوميري دو ليزون يعني
كيتبدل لينا كنبدلو ليغو بواحد اخر، ولكن القاعده اللي هي اساسيه خص يكون نفس لي زاتوم، نفس لي زاتوم بحالاش دابا هنا ان او دو هادي النيترو يمكن لينا نبدلو هاد الليغون، دابا يمكن نبدلوه بنيتريتو. هاد عندها موان يعني نفس نيتريتو يعني نفس واحد ان او جوج، وعندنا جوج ديال الاكسجين زوج ديال الاكسجين، يعني الا بدلناهم يعني ما غيتبدل عندنا والو، يعني كنبدلو يعني في الايزومير دو ليزون كنبدلو ليغون كامل بواحد اخر اللي كيشبه ليه، ولكن في لا جيومتري ديالو يعني في لا جيومتري ديالو كتكون لا جيومتري ديالو كيتبدل غير لا جيومتري اللي كيتبدل بوحدو. نعطي دابا مثال باش نتعرفوا على هاد ليزوميري. عندنا دابا هاد المثال، عندنا الكوبالت وعندنا النيترو وعندنا بنتا امين وعندنا الكلور. دابا في السميه هي اللي غتبدل لينا الا بدلناها دابا بالنيتريتو، الا بدلناها بالنيتريتو دابا بحال هنا، دابا بدلناها بالنيتريتو اش غيتبدل؟ غير السميه اللي غتبدل. السميه دابا هادي اش غنسميو؟ هادي دابا غنسميوها كلوريور دو نيترو بنتا امين كوبالت، ونحسبو الدوغي دوكسيداسيون يعني موان 5 مع موان 2 يعني 3. وبالنسبه لهذا اش غتكون عنده السميه؟ كلورير دائما هذاك اللي على برا، اللي على برا يعني في الاكستيريور كنبداو به. كلورير دو نيتريتو يعني ماشي ما بقاتش النيترو، يعني تبدل لنا ليغون نيتريتو بنتا امين كوبالت 3، يعني كتبدل لينا غير الا يعني الا بدلنا ليغون يعني كيتبدل عندنا الكولور، يعني كيكون عندنا نوتر كولور بالنسبه اكسبيريمونطالمون كتبدل عندنا الكولور. دونك يعني في ليزوميري دو ليزون يعني كيكون عندنا ايشونج ديال ليون، كيكون عندنا ايشونج ديال ليون بحالاش. غنعطي مثال اخر بحال تيو سياناتو ان، عندنا تيو سياناتو ان سياناتو اس هادي، وعندنا تيو نبدلوها بتيو غنبدلوها بتيو سياناتو اس. هادي تيو سياناتو ان وهادي تيو سياناتو اس. سياناتو ان نفس الحاجه بحال النيترو والنيتريتو، يعني نفس لي زاتوم غير الديبلاسمون ديالهم اللي كيتبدلوا، البلايص ديالهم بوحدهم اللي كيتبدلوا. هذه هي ليزوميري دو ليزون او ليزوميري دو يونيزاسيون، عرفناها بالشونج ديال ليون بين الاكستيريور اي لانتيريور. غنمشيو دابا نتعرفوا على واحد تيب اخر ديال ليزوميري. دابا غنهضروا على ليزوميري دو هيدراتاسيون. شنو هي ليزوميري دو هيدراتاسيون؟ يعني كيكون عندنا ضروري ان في الكومبلكس ديالك يكون H2O، يعني الهيدراتاسيون هي ال H2O، يعني غيكون عندنا ليغون H2O يعني كيكون يشونج ديال الموليكول H2O في الاكستيريور ولا في الانتيريور، يعني غيتبدل مع واحد الليغون. نعطيو دابا واحد المثال، عندنا CR ستة ديال H2O، يعني نخرجوا منهم دابا بالنسبه لهذا الكومبلكس نخرجوا منهم لي فورم ديال لي كومبلكس اخرين، نخرجوا منهم لي زوطخ فورم، يعني دي كومبلكس اخرين ان شاء الله
بالنسبه دابا في الاكزامي الى عطاك دابا هاد الكومبلكس قالك اش من ايزوميري يمكن يكون عنده. يعني الا دخلتي دابا انت اش دوزو يعني غتكون عنده بحال هكا. يعني غدير سي ار كيفاش لقينا هادي. يعني درنا ليها واحد الشوفاج، يمكن درنا ليها واحد الشوفاج ومشات ديك اش دوزو، ولكن خصنا نعرفو كيفاش درنا ديك اليميناسيون. يعني اليميناسيون ديال اش دوزو. يعني هنا دابا غتكون 3 ناقص ان 3 سمحوا لي 3 هنا بينتا 3 5 وغتكون عندنا اش دوزو ان وعلى برا غتكون عندنا كلور ان وهنا 3 ناقص ان اش دوزو. هادو كيكونوا في الاكستيريور. الى خدينا ان كتساوي لينا واحد. يعني اش من لا فورميل غتكون عندنا قبل الشوفاج. يعني غتكون عندنا سي ار 3 ناقص واحد هي جوج. يعني غيكون عندنا جوج وعندنا اش دوزو يعني واحد. يعني غيكون عندنا واحد. بالنسبه للامين راه ما كنبسوش هو كيبقى غتكون عندنا 3 هنا 3 ليغون باش يكون عندنا كوردوني اوكتا 3 سمحوا لي هي. وغتكون عندنا واحد ديال الكلور وهنا غتكون عندنا جوج ديال اش دوزو. غتكون عندنا جوج ديال اش دوزو. يعني ان كتكون دائما بالنسبه لهذا الكومبلكس. يعني 3 ليغون خصهم يكونوا لداخل. ما كنشوفوش لامين عندنا 3 هما. يعني 1 حتى 3. يعني ان اللي كتبدل لينا يمكن تكون 1 ولا تكون 2 ولا تكون 3 ولا تكون 3. يعني غتكون عندنا 3 فورم اللي غيخرج لينا انطلاقا من هذا الكومبلكس. هذه هي القاعده ديال الهيدراتاسيون. يعني لا بدا يكون اش دوزو وتعرف كيفاش تخرج عندك ديك لا فورميل اللي عندك داك الكومبلكس اللي عندك كيفاش خرج لك. دابا هنا غتشوف انه كاع ما كاين اش دوزو، ولكن هذا الكومبلكس راه يمكن دار ليه الشوفاج ومشى ديك اش دوزو. كيفاش دار ليه داك الشوفاج؟ يعني غتشوف عندك 3 ناقص ان يمكن نخداوه دابا زيرو. هنا الا خدينا ان كتساوي لنا زيرو يعني غيمشي لينا اش دوزو. غيمشي لينا اش دوزو. هي هذه ليزوميري دو هيدراتاسيون. غنمشيو دابا ليزوميري اخرى اللي هي ايزوميري دو كورديناسيون. قلنا بالنسبه ليزوميري دو كورديناسيون كيكون عندنا دو كومبلكس. دابا ضروري يكونوا دو كومبلكس. يمكن نبدلو لي ليغون. يعني يكون التغيير ديال لي ليغون. يعني بحال هنا الكوبالت عنده لامين والكروم عنده سيانو. باش يكون عندك ايزوميري دو كورديناسيون يمكن تبدل ليغون ولا تبدل لاتوم سنترال. هنا بدلناه بالكروم وهنا بدلناه بالكوبالت. هذه سهله بزاف. يعني ليزوميري دو كورديناسيون كتبدل يا اما كتبدل لي ليغون ديالك. يعني ناخذ لي ليغون هنا نجيبو لهنا ولا العكس تبدل لاتوم سنترال. ان شاء الله نتمنى ان هذا الفيديو انكم فهمتوا منه لي تيب ديال لي زوميري. ان شاء الله في الفيديو الجاي غنهضروا على لي زوميري اللي هما اساسيين في هذا الكور. هما لي زوميري جيوميتريك سيسترونس ولا لي زوميري اوبتيك. هادو كيتحطوا بزاف في ليكزام ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.